لعب التاريخ الإسلامي دورا مهما في تشكيل الثقافة والحضارة العالمية. بدأ هذا التاريخ مع ظهور الإسلام في القرن السابع الميلادي، حيث وحد العرب تحت راية جديدة. انفجرت الحضارة الإسلامية في العصر الذهبي، حيث تم تأسيس مراكز علمية وثقافية مثل بغداد وقرطبة. في هذا العصر ساهم العلماء والمفكرون المسلمون في مجالات العلوم والطب والفلسفة، حيث ترجموا الكتب اليونانية القديمة وأثروا في الفكر الأوروبي. هذه الحركة العلمية كانت جسراً لنقل المعرفة عبر القرون، لكن التاريخ الإسلامي لم يكن خالياً من التحديات، فقد واجهت الإمبراطوريات الإسلامية الحروب والصراعات الداخلية. ورغم ذلك، لا يزال الإرث الإسلامي حياً بيننا، مؤثراً في جوانب متعددة من الحياة المختلفة، مما يجعل دراسة هذا التاريخ نقطة انطلاق لفهم حضارتنا المعاصرة.